جوي درجوي. هلا قوة، هلا اخويا، هلا تفضل. رحمة لوالديك. تعالوا عمي منا، هاي المحطة محطتكم. هسه اصيح الجماعة. شو الروبوت خير؟ والله خوش معذب هذا. هسه شلون شنقلهم؟ احنا طقينا بنكم لو عم انت طقيته بعد وشافونا بالرادار، وين تروح منهم؟ وهسه قاطع المرور كله مقلوب ورانا. لعد تعال فصل عمي، خلنا ندفعها بقصبة ولا ندفعها ببردي. خوش لعد ده تعال خلنا نشتم هوا شوية نشتلنا. اقول لك بيتكم يبين منا. شنو؟ اجوا برجليهم؟ لا، اجوا بالمركبة. ولك لسه ما تعلمت تحشي ويا روبوتات. هذا يراد له قلوب ما مدشن. دعوفنا من هالسالفة. هسه ايش راح نسوي لهم ذولي؟ دروح وديهم قهوة. سلام عليكم. بقوة هذا جاب لنا قهوة. مو قلت له خوش معذب؟ قل لك مسوين غدا. هاك عمي هاي القهوة. شنو شبيكم؟ شيخنا على مود هاي السالفة ذول طقوا بنا جويناه، قلنا ندز على الشيخ. شلون بالله يوم يطلع توني جيت من كوكب بوصر وقوة فضيت طلابتهم. انت الاخ ليش عايفك هنا؟ انا ما قدرت ادبرها. شيخنا انا ما طلايب، شيخنا انا ما طلايب. لا بس تعرف تعلم. اني اشوف الصاير بيه يا شيخنا. ادري بيك ابو اللغوب، ادري بيك. رجعوهم لاهلهم وطوهم اطول سنة ضوئية. صار شيخنا تروح على اهلهم تلقاهم بمجرة المشوار وتقلهم لكم عطوة سنة ضوئية، ترى تصير طجيج. اقول لك عمي هم مو كانوا قاعدين بمجرة ليالينا، شيني شالوا منك؟ نروح لا تخبصنا. يلا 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 عمي صار الغداء، واليوم مسوين على الغداء ثريد مال سكاراب ومرقة مال اليسوس. جيب لنا يلا. سويتها ابو الطلايب، سويتها ابو الدقايق. انا صوتي بويا الضغط مالك، ولك انت خليت بيا ضغط. بويا اشتري لي لادا 2095، انا نجحت عافية يا بويا. شلون دعمته؟ كنت ماشي بمجرة الدامور، طبيت على الدرب التبانة، هناك طار التاير مالي. شكد شنو تمشي لعد؟ على كيفي 3000 ميل بالثانية. مو قلت لك بالدروب وامشي على كيفك؟ ارتاحي طقيت الولاد، راح نسوي قعدة وشلون شو ونشوف شلون تفضل الطلابة مالتك. اي بويا اي. انت كنت وياه من طق الولد؟ يا عمي انا كنت وياه بالمركبة من طقينا الولد. شفت؟ هاي عدة زد كبير وياه. ايه شو تقول ابو؟ انا طلعوني من هالطلابة. دوال انت كأنك بيتنجانة، مو زين ناخذ رايك؟ ولك انت هم تعيب على العالم وانت كأنك مخضر قوترة. دخل فضة طلابة الولد. يا عمي رحمة لوالديك. باوع ولك عود هم روح طق لك واحد. عمي ولا صغرا بيك، هم ذولي مو خوش اوادم. ليش مو خوش اوادم؟ اقول لك عمي هم طونا عطوة. ايه طونا عطوة سنة ضوئية، وهاي السنة الضوئية طارت بالدرب، يمكن هم ناويين علينا شر. اي صدق، يعني هم كذب ما جاي يفصلون. هم رادوا فصل؟ اي رادوا. ايش رادوا فصل بالله؟ رادوا كيلوين وزيبيوم. ها كيلوين؟ شنو ابويا شو مسوي لهم؟ عم انت ما تعرفهم عيشتهم على طلايب؟ مو قلت لك مو خوش اوادم؟ شو تقول ابو؟ شو تقول ابو؟ دروح الله كريم. قل لي شيخنا، احنا صدق راح ناخذ منهم فصل؟ لكن شلون بكم تظلون غبران؟ شلون يصير براسكم خير؟ شيخنا شنو السالفة؟ انت ليش ما تحكي ويانا حكي؟ كله صياح. سكتوا لكم فوقها، ما عجبكم الحكي، لكن انتوا طراطير وتظلون طراطير ولا صار لكم شارع ابد. العفو شيخنا العفو. يلا انا رايح. شبيك حكيت حكاية واحدة ولا صمت؟ عمي ما اشوفه شلون صاير نار. ما حكيت انت لحد. اني هو انا احكي؟ اويلي عمي انا من اشوفه تاخذني الرجيفه. شعلي شي تذبه براسي لحد؟ شنو ابويا القشمر مالك اني شنو؟ تعال الشيخ رايدك على السريع. هم بطلابه هاي شلون طرقاعه هاي؟ الله هجم بتنفيذ سريع. ها انت الفهيمة سويتوا بالله. دازين عليهم قلنا لهم خلصت العطوة وتوسلوا بينا ورادوا عطوة اللوخ واحنا اعطيناهم. خوش يعني حليتها. اي شيخنا اي، غديناهم وشربناهم شاي وطيناهم اللاده مالتهم. طراطير ما تصير لكم شارع. هذا راح يحل السالفة كلها، راح ادز عليهم وحده وانتم ظلنا علفوا. ما اوصيكم اشوفكم. هذا شلون طرقه هذا؟ عمي سوى بيه ضغط هذا. إيه انت من يروح يحكي علي عود؟ انتم طاقين بنا. انت طفروا. يلا خلينا نقلب. الله وجه دار. الله هشيل شرع شاهين. خباتي. وجه الله وجه. نعم أخباري. يلا عاد تعال وينك؟ تعال. خلص الشحن.